ازيكم حبايبي؟ هنعمل مع بعض النهاردة فستان الجميل ده لسن بنوتة صغننة من 3 شهور لغاية 9 شهور، وممكن كمان لغاية سنة. يلا نبتدي مع بعض. بس قبل نبتدي، لو اول مرة تشوفوني، انا هايدي مكرم من قناة دودو فورتريكو اند كروشيه. اتمنى ان انتوا تتابعوني وتعملوا لي لايك وكومنت وشير، وتقولوا لي بتتابعوني من انهي بلد، وتقولوا لي ايه رأيكم في الشغل الجديد والحاجات الصيفي اللي احنا بنعملها. هناخد الاول المقاسات. عندي هنا ده 28 غرزة. الجزء دول 28 غرزة. يبقى اللي في الظهر هيتقسم، لان طبعا في زراير هنا في الظهر. هنا 14 وهنا 14، يبقى كأن 28 هنا و28 هنا، هنا الجنب من الجزء ده لغاية الجزء ده 17 سلسلة، وهنا 17 سلسلة. هناخدهم كده والتقسيمة كده على الورقة. اول حاجة بنبتدي 14، وبعد كده بيبقى فيه 2 سلسلة، وبعدين بنشتغل 17، وبعدين برضو 2 سلسلة، وبعدين 28 مرة واحدة. طبعا 14 وال14 لان دول اللي قدامهم 28، يبقى هنا في 14 وهنا في 14. بعد كده في 17 بيقابل ده 17، ده بيقابله 17 غرزة برضو، وبعدين سلسلتين، لان هنا التزويد هنا بنزود عشان يديني الشكل المربع اللي هو بتاع الصدر بالشكل ده. لما نيجي نحسبهم 28 و28 هيبقى 56، و17 و17 34، يبقى 56 و34 يبقى 90 سلسلة. يبقى احنا هنبتدي ب90 سلسلة، 14 وبعدين 17 28 17 وبعدين 14. يلا نبتدي مع بعض. هنعمل 90 سلسلية، 1 2 3 4 5 6 7. ممكن نعمل بزيادة شوية، مش مشكلة، عشان لو ما عدناش مثلا صح يبقى في سلاسل نشتغل فيها. ممكن نعمل عدد بزيادة، مش مشكلة، وبعد كده بنسيبه. هبتدي اكمل الشغل 90 وارجع لكم تاني. هشتغل 3 سلاسل زيادة عشان ارتفاع العمود، وبعدين في السلسلة الرابعة هعمل عمود بلف. ادي 1 2. هنعد 14 عمود من غير السلاسل اللي هنا، اللي هي اول سطر دي. ادي 2 3 4 وهكمل لغاية ما اوصل 14 وارجع لكم تاني. كده عملت 14. هعمل سلسلتين، 1 2، وهبتدي احط في نفس النقطة اللي نهينا فيها 14
بعمل واحد، ويعتبر ده اول عمود في رقم اللي هو الجزء بتاع رقم 17. هعمل 17 عمود، عملنا منهم واحد اللي هو هنا في نفس النقطة بتاعت اخر واحد في ال14. هعمل 17، ادي 2 3 4، واكمل لغاية 17 وارجع لكم تاني. كده عملت 17 عمود. هبتدي اعمل برضو زي ما انا عملت هنا سلسلتين، هعمل برضو سلسلتين، واحد اتنين، وفي نفس العمود اللي انا طلعت منه اخر واحد في ال17 هعمل واحد كمان، واحد، واللي جنبه بقى السلسلة اللي جنبها هعمل لغاية ما يتكون عندي هنا 28 عمود. ادي كده 2 3 4، واكمل لغاية 28 عمود. كده عملت 28 عمود من اول ما كنا عاملين هنا السلسلتين ما بين ال17 دول، ال17 وال28. هعمل كمان سلسلتين، واحد اتنين، وهعمل عمود في نفس العمود الاخراني اللي هو رقم 28. هعمل واحد وهكمل 17. ادي واحد اتنين تلاتة أربعة، واكمل 17 عمود. خلصت كده ال17 التانيين. هبتدي بقى اعمل كمان سلسلتين، واحد اتنين، وهعمل اخر بقى رقم اللي هو ال14. طبعا بحط اول واحدة في اخر واحدة من ال17، يعني عملت اول عمود في اللي هما الرقم 14 مع اخر عمود من رقم 17. اكمل بقى ال14. ادي واحد اتنين تلاتة أربعة، وأكمل لغاية 14. كده خلصت ال14 الأخرانيين. هزود واحد علشان يبقى احنا بدينا بسلسلة 3 سلاسل، عمود سلاسل أصلا في الأول خالص، فهنزود برضو قباله واحد علشان يبقوا قد بعض. يبقى أنا كده هنا زودت واحدة، ويتبقى الجزء من السلاسل ده مش مشكلة، ممكن نسيبه بعد كده بندريه في الخياطة. هنبتدي نرتفع واحد اتنين تلاتة أربعة، واقلب عندي الشغل. معلش هعيد الخطوة دي تاني عشان الكاميرا بعدت عني. برتفع واحد اتنين تلاتة أربعة، واقلب عندي الشغل بالشكل ده، وهبتدي اسيب واحدة واشتغل عمود. انا ليه ارتفعت هنا 4؟ علشان انا سايبة واحدة مكان العمود ده، يعني بسيب عمود وبشتغل في عمود. هعمل سلسلية واحدة وبعدين هشتغل عمود بالشكل ده، سلسلية وبعدين عمود. بعد كده بقى
هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، واقلب الشغل وهعمل اول عمود على طول، وبعدين سلسلة، وهفوت عمود واشتغل في العمود اللي بعده، سلسلة وافوت العمود ده واشتغل في اللي بعده، عشان نعمل عندي المربعات كده زي ده كده بالظبط. هعمل سلسلة وبعدين اسيب واحدة واشتغل في اللي بعدها، سلسلة اسيب واحدة واشتغل في اللي بعده، سلسلية وعمود، سلسلة اسيب واحدة اشتغل في اللي بعده. بعد كده سلسلة وهشتغل في الفراغ 1، بعدين سلسلتين، بعدين عمود، بالشكل ده، بعدين اعمل سلسلة وهمشي كده بقى لغاية برضو الاخر، سلسلة اكمل لغاية ما اوصل لاخر السطر. جيت للجزء اللي هو فيه السبعة ده او الزيادة، وبرضو هعمل سلسلة واسيب العمود ده وادخل في الفراغ واعمل 1، بعدين سلسلتين، وبعدين عمود، بعدين اعمل سلسلة واسيب العمود ده وادخل في اللي بعده، سلسلة واسيب العمود ده وادخل في اللي بعده، وهكذا بقى. جينا كده في اخر السطر هعمل سلسلة وبعدين عمود وبعدين عمود على طول جنبه، عشان يبقى زي ما بدينا السطر ننهي السطر، يبقى بدينا السطر بعمودين جنب بعض، وبعد كده سلسلة عمود سلسلة عمود، كده نهينا اخر السطر. هرتفع برضو 3 سلاسل، 1 2 3، واقلب عندي الشغل وهشتغل كل عمود فوقيه عمود، اشتغلت كده عمود وبعدين العمود التاني، الفراغ ده هشتغل فيه عمود جواه كده، وبعدين فوق العمود ده هشتغل عمود كمان، بعدين اشتغل في الفراغ عمود، وبعد كده فوق العمود عمود، هكمل لغاية ما اوصل للزيادة وارجع لكم تاني. جينا للمكان اللي فيه التزايد، هشتغل برضو هنا فوق العمود عمود، وبعد كده في الفراغ ده هشتغل عمودين، 1 2، وبعدين عمودين سلسلتين عمودين، وبعد كده بشتغل بقى زي العادي خالص، كل عمود فوقيه عمود، والفراغ فوقيه عمود برضه،
الفراغ المربع. فراغ مربع عمود، وبعدين العمود فوقيه برضو. كده خلصنا السطر الثالث، وهنا زودنا في كل زاوية عمودين، بعدين سلسلتين عمودين. كل زاوية من هنا فيها زيادة بنعمل عمودين سلسلتين عمودين، وطبعا فوق كل عمود بنعمل عمود، وكل فراغ بنعمل عمود. هنبتدي بقى في السطر الرابع. هنرتفع بثلاث سلاسل، 1 2 3. هقلب عندي الشغل وهعمل جنب العمود عمود. اول 2 بس ان انا عاملاهم جنب بعض. بعد كده بعمل سلسلية وبفوت عمود واشتغل في العمود اللي بعده. سلسلية وفوت عمود واشتغل في الفراغ او السلسلة اللي بعدها. سلسلية وفوت واحدة واعمل في اللي بعده، وبشتغل كده لغاية ما هوصل للزيادة هنا. خلصت لكل الأعمدة لغاية ما وصلت للزيادة. هبتدي بقى اعمل هنا 1 وبعدين سلسلتين وبعدين 1. يبقى انا في سطر اللي هو بنعمل فيه المربعات المفرغة دي بنعمل بس عمود سلسلتين عمود. السطر اللي فيه كله أعمدة بنعمل في الزيادة 2 سلسلتين عمودين، يبقى عمودين سلسلتين عمودين، والسطر اللي بعده عمود سلسلتين عمود. هنمشي بقى كده على طول، وهنطلع بنفس الطريقة كده لغاية ما اقول لكم الطول اللي احنا هنوصل له، عشان نقفل عندنا الجزء ده كده ونوصل فين. عشان نوصل للطول ده كده طبعا لسه بدري. هقول لكم اشتغلت قد ايه وارجع لكم تاني. كده حبايبي وصلنا للطول اللي احنا عايزينه. هنبتدي بعد كده. احنا قلنا هنعمل 7 1 2 3 4 5 6 كده 7 من اللي هو العمود بلفة. انا بحسب العمود بلفة. هنبتدي بقى نعمل هو المفروض هيبقى بالشكل كده. هنقلبه كده الناحية التانية عشان نحدد مكان الكمام ده. طبعا دوران الرقبة هيبقى بالشكل ده. يعني الجزئين دول المفروض ان هما هيبقوا كده الكم بتاع الفستان، والناحية دي برضو كده الكم بتاع الفستان. هنبتدي بقى نكمل. هشتغل برضو 1 2 3 سلسلة واقلب عندي الشغل، وهشتغل عمود بلفة، وبعدين سلسلة، وبعدين هسيب اول واحدة واعمل عمود بلفة، سلسلة برضو، واسيب واحدة واعمل عمود بلفة، واكمل لغاية ما اوصل لهنا ونشوف هنعمل ايه. وصلت للجزء الاولاني اللي هنا ده اهو.
يعني اشتغلت لغاية هنا الحتة اللي هي عاملة زي السبعة دي، هبتدي اوصل ما بينهم ب3 سلاسل. يعني هعمل 3 سلاسل، 1 2 3. هعمل عمود بلفة، يبقى انا عملت 3 سلاسل وبعدين عمود بلفة، وبعدين هشتغل برضو تاني سلسلة، واحوط بقى المكان ده كله بسلسلة عمود بلفة. سلسلة عمود بلفة، وطبعا بسيب مكانه هنا فاضي، هيبقى الشكل ده الكمام اهو. بعدين سلسلة عمود بلفة، سلسلة عمود بلفة، واكمل لغاية ما نوصل لأول هنا كده. خلصت السطر ده كله سلسلة عمود بلفة. بعد كده بقى هعمل 3 سلاسل، 1 2 3. وبعد كده هاجي عند الطرف اللي هو ده، اللي هي الزاوية اللي هي عاملة السبعة دي اللي كان فيها الزيادة، وبعد كده بعمل برضو لفة واعمل عمود بلفة، وبعدين سلسلة عمود بلفة. سيب طبعا سلسلية هنا، سلسلة عمود بلفة، سلسلة وعمود بلفة، سلسلة عمود بلفة. اكمل بقى لغاية الاخر. لا اوريها لكم بس الاول كده احنا قفلنا الجزء ده كده خلاص، يبقى يعتبر ده الكمام بتاعته، والكم ده برضو اهو اتقفل. وطبعا هنشتغل بقى الجزء ده كده داير ما يدور، ما عدناش نشتغل بقى في الكمام. الكمام بقت إيه لوحدها، هنشتغلها بقى بعد كده لوحدها. هنكمل بقى سلسلة عمود بلفة، سلسلة وعمود بلفة، واكمل بقى لغاية اخر السطر. كده خلصت السطر ده. هبتدي بقى اشتغل كله عمود بلفة، السطر ده كله عمود بلفة. نرتفع الاول 3 سلاسل، 1 2 3. بعدين اقلب الشغل، بعدين هشتغل كل عمود فوقيه عمود، والفراغ برضو فوقيه عمود، يبقى كل عمود بالشكل ده، كل عمود فوقيه عمود، والفراغ برضو فوقيه عمود بالشكل ده. لغاية ما اخلص بقية السطر. خلصت كده ده السطر اللي احنا كنا شغالين فيه، واشتغلنا كمان فوق اللي هما ال3 سلاسل اللي كانوا هنا اللي ربطنا بيهم الكمام. عملنا برضو 3 اعمدة، وبرضو من الناحية التانية 3 سلاسل عملنا 3 اعمدة. وبعدين عملت بقى سطر اللي هو اللي فيه الفراغ، وبعدين سطر اعمدة، سطر اللي فيه الفراغ زي ما احنا قلنا، عمود سلسلة عمود، عمود سلسلة عمود. وبعد كده السطر اللي بعده بيبقى كله اعمدة. عملنا
كده لما نيجي نعد 1 2 3 4 من الأعمدة، عمود بلفة. وعملنا من الفراغات من بعد الجزء ده، من بعد الحردة دي، عملنا 1 2 3. يبقى عملنا 1 2 3 4 أعمدة و3 فراغ. هنبتدي بقى نوصل الاتنين دول كده ببعض، علشان دي الجزء اللي بعد كده هيبقى الجبونة او الجيب بتاع الفستان، اللي هو بينزل بواسع كده شوية. معلومة بس عايزة اقولها، وانا بوصل الاتنين دول ببعض لازم يكونوا على الوش، لازم يكون على الوش، ده الوش وده الظهر. يبقى انا لما اجي هشتغل على الوش، هوصل بقى الاتنين ببعض كده بالشكل ده بمنزلقة. يبقى كده احنا ربطنا الاتنين ببعض. تابعوني الجزء التاني، ومتنسوش اللايك والشير وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. باي.